مش شرط ان طول الوقت المصايب لازم تيجي من القرايب، وكمان مفيش قرايب طول الوقت حبايب. ممكن تلاقي عمك اللي خايف عليك وشايل هم، وممكن برضه تلاقي عمك اللي هاين عليه نص لحمك ودم، وممكن تلاقي خالك يخاف على قرشك ويزود لك مالك، وفي نفس الوقت ممكن تلاقي خالك بيبرشط عليك ومش سايبك في حالك. ده حتى اخوك ممكن يكون سند جنبك لو الكل اتخلوا عنك وسابوك، وممكن يوجع دماغك ويقلب عليك امك وابوك. يعني من الاخر مفيش عيله مثاليه، ومفيش قرايب ما بيتخانقوش وطول الوقت ما بيتخانقوش ومع بعضهم عسليه. في النهايه احنا مش ملايكه يا عم، احنا بشر من لحم ودم. وده كان واضح في استقبال الطوارئ في المستشفى بعد الخناقه الاخيره، كان في لحم ودم فعلا نتيجه تشابك بالايدي فقط مش بالذخيره. والحمد لله الخناقه كانت ملمومه لانهم قرايب وعاملين حساب للجيره، ومن يوم الخناقه دي عرفنا ان احنا لحم ودم وحاجه هم. والسؤال هنا بقى كالاتي: ايه اللي يخلي القرايب اللي من لحم ودم واحد يدخلوا يقلبوا حياتي ويتخانقوا مع بعض ويسيحوا الدم بالمنظر ده؟ في الماركت بقى عند الساعاتي بيشتروا شبكه، اتقابلوا عند الجزماتي، ده حتى وهم بيتفقوا للفرح مع الالاتي. اكيد ان الاسباب كتيره جدا وتافهه وانتوا عارفين وفاهمين زي حالاتي. ومن وانا صغير كنت بحب اتابع الخناقات بتاعت القرايب. وخدوا عندكم على سبيل المثال اول المصايب، في خناقه بتحصل بشكل دوري كل خميس او جمعه، يعني كل ما يتقابلوا، ودي الاشهر والاهم، اللي هي خناقه العيال الصغيره ضربوا بعض واللي بيتعك فيها الكبار على الاغلب والاعم. فادي قال لشادي انه شبه البنات وضعيف الشخصيه، فشادي سخن اداله في وشه بالبنيه، قام وقع لفادي اسنانه اللبنيه. تقوم ام فادي تصوت وتزعق في شادي وتقول له انه مش متربي وايه اللي جابه الناحيه دي. ام شادي تنط تقف وتاخد صف ابنها وتحاول تتكلم بشكل حيادي، فتقول لها الواد كان في حاله دفاع شرعي عن النفس وده شيء عادي. ام شادي تقفش وتتعصب وتقول لها لا مش عادي وسندكوا سودا السنه دي، وكلمه من هنا على كلمه من هناك تولع الحريقه، ويبقى في طار بايت بين العيلتين بسبب الطفوله البريئه، واسنان لبنيه واقعه في كل مكان، وحمام دم وقطيعه مهما طال الزمان. كمان عندك خناقات الافراح والليالي الملاح، يعني مثلا قبل الفرح في الخناقه بتاعت خليكوا شاهدين، فلان عزم مين وما عزمش مين. هنا لازم تسمع احلى جمل دراميه من بتاعت ايه؟ ما احنا برضه نشرف وعندنا بدل وجرافطات وبنعرف نتكلم كويس ومش بنخرف. تقول له يا حبيبي انت كنت متخانق ووشك شوارع لدرجه ان محدش كان عليك متعرف، يقول لك ولو اعزمني وانا اعتذر او اتصرف. عندك كمان خناقه اشمعنى، ودي بتبقى اثناء ما الفرح شغال، تلاقي الدنيا اخد جمال والزفه عالي العال، والعريس والعروسه داخلين الفرح وقدامهم واد صغير ماسك شمعه، تلاقي في الناحيه الثانيه واحده بتكلم نفسها وكل الناس اللي حواليها سامعه، تلاقيها بتقول اشمعنى وائل ابن عطيات هو اللي ماسك الشمعه، اشمعنى ما يبقاش فارس ابني ما هو في ثانوي ولسه ما دخلش الجامعه. والله وتلاقيها بتتكلم بجد كده وهتفر من عينها الدم. جوه القاعه بقى ما تفهمش ليه الرقص الهستيري والتنطيط والعرق والفرهده. هل هم مثلا بيهضموا بعد الغداء، ولا بيعتبروها نوع من انواع الوفاء والترابط العائلي والمجامله، ولا يكون عشان هيتجوزوا بكره وحابين يتعاملوا نفس المعامله؟ لا، وكمان عند اصحاب الفرح ما تعرفش ايه السبب في ان اللي جه وما نزلش يرقص لغايه ما يقع من طوله يبقى قليل ادب، مش جاي فرحان كده ما عملش الواجب. وتلاقي ام العريس ولا العروسه تقول لك يا اخويا هو متخشب كده ليه؟ طبعا مع مصمصه الشفايف ورفعه الحاجب. وتلاقيها جايه له تقول له الواجب بتاع طنط فين؟ ها؟ فين يا نور العين؟ يا حاجه ده انت عامله الفرح بالدين. واجب ايه بس يا غراب البيت؟ بعد الفرح بقى الخناقه الشهيره بتاعت امهات السلايف، ودي بتبدا بسؤال استنكاري مع المصمصه في الشفايف: هي بنتك ما قامتش تهيص لبنتي ليه؟ هي غيرانه منها ولا ايه؟ ترد طنط وتقول لها ليه يا حبيبتي؟ هتغير منها على ايه؟ ما اللي خد قرد يحمد ربنا عليه، اصل شايفاها مسهمه كده وسرحانه وقفشه ولو يا جوزها ومش باين عليها فرحان، هي منفسنا منها يا اختي ولا مالها؟ تقوم التانيه رد عليها باول رد يجي في بالها: ما تسيبي يا ست انت البنت في حالها، ما يمكن تعبانه ولا دور برد على غفله جالها. وكلمه من هنا على كلمه من هنا تقوم الخناقه التمام، ويجري العريس يفض الاشتباك وينسى المدام، ويرجع بعد الخناقه يلاقيها بتقول له طلقني حالا اهو اوان. في بقى كمان خناقات العزومات، ودي نخلي بالنا منها بالذات، ومن اشهرها اللي يعزمك على العشاء وما تجيش، يقوم هو طبعا يصعب عليه نفسه وفي الدور يعيش، واول ما يشوفك يقول لك احنا صحيح ناس مش قد المقام بس نضاف والعيال مسرحه ولابسه توك وبنغسل المعالق والاطباق والشوى. تقول له يا حبيبي انا كنت في العنايه المركزه ومش فايق، يرد عليك بلوي البوز كده وهو متضايق: ما فيهاش حاجه يعني لما كنت تعدي تاكل لقمه معانا، ده انت وحداني، وابقى ارجع يا صاحبي على عنايتك تاني، هو احنا مش هنقدر نعتني بيك ولا هي العنايه هتطير؟ بصراحه انا زعلان ان انت ما عملتليش اي تقدير. يا حبيبي التقدير عند ام عبير، بقول لك انا كنت معلق محاليل،
وهو احنا قصرنا؟ ما كنت تيجي واحنا هنجيب لك محاليلك وتحاميلك، ولا كتير علينا يعني انك تعدي وتفوت؟ اهو بسبب عدم مجيتك وتقديرك المدام سمعتني ما اكره بعلو الصوت. يا حبيبي بقول لك انا حرفيا كنت بين الحياه والموت، يعني كنت جنبنا هنا كمان وما تعديش تكبر بخاطر اخوك الانسان. على العموم كتر خيرك، ما احنا مش قد المقام ومش عاجبين، وقطيعه من بعدها ليوم الدين. ولان خناقات القرايب كتيره واحداثها مفزعه ومثيره، وعشان الحلقه ما تبقاش طويله كعاده حلقات السيره، وكل واحد من حضراتكم يبقى قاعد بيتململ ويعاني، هعمل من خناقات القرايب الجزء الثاني، ونكمله مع بعض ان شاء الله الاسبوع الجاي، بعد ما كل واحد كده يكون جهز نفسه وحضر الشاي. وما تنسوش الاشتراك في القناه والشير. وفي الجزء الثاني من خناقات القرايب اشوفكم على خير.